السلام عليكم خاوتي. اليوم موضوعنا موضوع اسعار السيارات في الجزائر. ان شاء الله هذه الدولة تشوف تستفاد لنا حاجة اقرب وقت ان شاء الله. t'imagines ها كاع. شفت انا واحد الفيديو تاع واحد السيد، واحد ال showroom، ما باليش في سطيف ولا ما باليش وين، يبيع في واحد ال Logan، قال لك جديدة ال Logan هذه هي 2009 وداير لها 1600، وقال لك ماهيش ماشيه، وباعها لواحد الشيخ، باعها ب 400 مليون، وتصور معاها الشيخ هذا وقال لك قولوا مبروك للشيخ. يا ودي كيف انت حشيتها له؟ واش نقولوا له مبروك عليك انت؟ فين شرينا Logan ب 400 مليون؟ هبال. 2009 في عامها ما دارتش السومه هذيك. كيما هذاك الشيخ هذاك مو كيفاه يسوق Logan؟ المهم هذاك الشيخ انا كون جا بابا انا نقول له بابا انت كيف تشري Logan يا عجب؟ انت كيف عظامك كاع علاش تركب في Logan؟ Logan تروح بها لعنا، تروح بها لوهران تحكمك على الكلاس، من Alger تحكمك على الكلاس. لا رحت بها لعنابه وليت في بويرات ولا handicapé. يعني même الشيخ كيما انت ما تشريش Logan. يعني ال message لو وصل لهذا اللي شرا Logan، اللي باباك شرا Logan، راكو عوقتوه. Logan لا confort لا والو، باباك ما مسو confort، سوق عالي ب 400 مليون، زيدوا له 100 مليون شنو Tiguan يتقلش. هما عالي confortable داير يشد له ظهره ويشد له كرجليه، اوتوماتيك ما يتعبش. الشيخ كاع يشوف à peu près مازالو جوز في ال vitesse، مازالو يومبريم ب 400 مليون. ومن بعد شفت واحد الفيديو تاع واحد ال Logan، السيد دايرها للسوق ودايرها فوق dépannage، رافد عصا، عطاولو 380. يا ديمي هبال هبال يا ناس. هذه الطوموبيل هذه في عامها ما كانش دير، ما لحقتش 100 مليون، والله ما لحقت 100 مليون. Logan يا محمد كيفاش ب 400 مليون؟ ال Doblò هذاك في la maison دير 280 وبرا يدير 380، مدي فيه 100. Usine complet ما يديرش 100 مليون. Usine complet بالمخترع بهذاك اللي سموم اللي خدم ال moteur électrique، الدنيا شو هذيك الدنيا كاع، هذاك اللي اخترعها ب usine بالك يدي فيها 1000 اورو فايده. هنا في الجزائر يشريها الدار يبيعها لواحد متخلف، يبيعها ليش؟ شوف لي ساوم الطوموبيلات يعني اكثر من سمتهم، هذا انسان متخلف. Clio جربه 2007 ركبت فيها دارت كاع ال monde يا عجب، يقول لك 140 150. ما فهمت انا والله غير ما فهمت انا. يعني دوك علاش شكون نلوم؟ نلوم الدولة ولا نلوم الشعب ولا ما فهمتش شكون انا نلومك انت يا اخي. انا والله ما نشريها، والله ما نشريها، اقسم بالله ما تبعني. انا يا خويا شد كروستي ونخبي دراهمي في ال compte وراني نخدم ونطم ونخبي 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 يا خويا، نكمل بكروستي حتى يطيح السوق ويدخلوا طوموبيلات، ويا خويا روح نشري كروسه. شيري هذيك في la maison دير 200 مليون وبرا دير 270 مليون وما يقطعهالكش. روح انت ساوم مول ال Doblò ولا هذاك مول هذاك، شوف هذاك مول اللي يبيع في هذيك ال Logan هذيك، تقول له واش ساومك؟ 380 مازالت مازال. شحال تبيعها؟ ساوم ساوم مليار، هذاك فيها مليار تبيعها. يعني ما فهمش حتى ما يقطعلكش même pas يقول لك ساوم بالك تعطي له انت مليار. صح يجي واحد تافه يعطي له فيها مليار. يعني دوك سبحان الله، يعني اسعار طلبتهم ما كنت تغلوا فيهم، mais انتم هذاك تغلي فيهم. دوك انا ما فهمت، نقول الدولة تدخلي ولا نقول ما مانيش فاهم. انا لو كان نسال شوية في البلاد، هذا اللي راهو يروح يساوم Clio ب 140 دار جدو للحبس، وهذا اللي شرا ال Logan الشيخ هذاك زند جدو للحبس، وهذاك مول اللي كان راكب فوق الطوموبيل مع مول dépannage نديه به بالطوموبيل، مول dépannage اللي ساومو 380. المهم هكذا لازم كان جيت انا سجل في البال نوري لك الطوموبيل برويطه تعطيني كثر غالية. انا ما فهمتش، طوموبيل غالية على la maison. انا واش نعرف في العالم كله، طوموبيل كي تخرج من la maison ما كاش سومه غالية اكثر من تاع la maison، الا في الجزائر. في الجزائر شري طوموبيل من la maison وخرج برا يعطيك فيها 100 مليون، تقول انت اللي اخترعتها يا عجبه. يعني دوك سبحان الله بدلوا العقليات هذوما. عيب يا صاحبي عيب، الطوموبيل تطلب في السومات هذوما. راكم انتم تغلوا في الشربه، راكم انتم تغلوا في الشربه يا عجبه. الشعب هذا ملهوف على الماكله، على الطوموبيل، على الدجاج. يدخل الدجاج يتلاهفوا عليه ويدير مليار، يدخل البطاطا يتلاهفوا عليه وتدير 500 مليار. يعني الاسعار هذوما انت راكم ديروا فيها، يعني ما كانت تبداو تشكوا الطوموبيلات غاليين. انتم يا متخلفين يا الشعب المتخلف، انت اللي راك تغلي في الطوموبيل هذه، انت اللي تتساوم في 400 و300 طوموبيل قديمة في عامها ما دارش هذيك السومه. انت انسان متخلف، وان شاء الله يبيعها لك السيد، وان شاء الله كي تشريها انت يطيح السوق وتخسر فيها 300. يا ربي اللي عندي دعوه عندك، هاد الناس اللي يشروا طوموبيلات غاليين واكثر من la maison ويغلوا الشربه، ان شاء الله غير يشروها يهبط السوق وياكلها خضراء. ان شاء الله يا ربي يخلي فيها كاع دراهم.